السلام عليكم. في الفيديو اللي فاتت شفنا الفيد بالانس شيت ودوينا على كيفاش البنك الفيدرالي يقدر يضخ السيوله في النظام المالي. ملي كيطلع الشارت ديال الفيد بالانس شيت هادشي كيعني باللي يتم ضخ السيوله، يعني السيوله كتزاد في الاسواق، وملي كينزل هادشي كيعني باللي السيوله كتمص من الاسواق. ولكن اليوم غادي ندوي على واحد الحاجه اللي مهمه بزاف وبالنسبه لي كتعتبر اخطر واقوى من الفيد بالانس شيت. بعدا هذا المارشي هذا المارشي ديال ريبو ريفرس ريبو هو المارشي اللي كيمكن من هذوك المؤسسات والبنوك باش يدبروا على الكاش بواحد الطريقه اللي سريعه بزاف، وكيتعتبر بحال قلتو هو الدم قلب النابض ديال النظام المالي. اذا وقف هذا المارشي هذا غادي يوقف السيستم. داكشي علاش مهم بزاف، وداكشي علاش اصحاب الماكرو كيردوا معاه البال بزاف، تيردوا البال الريفرس ريبو. المهم شنو هو هاد ريبو ماركت؟ الريبو ماركت هي نديروا نضربوا واحد المثال بسيط وعاد نرجعوا للمؤسسات. انا مثلا عندي واحد الرولكس ساويه تقريبا واحد 100,000 درهم. هاد الرولكس هادي انا واقف على الكاش، خصني ضروري الكاش. يعني واخا يكونوا عندي اصول يساويه بزاف ديال الفلوس، انا كمؤسسه اذا ما كانش عندي الكاش راه نقدر ندير فايت، نقدر نريب كيف ما وقع بزاف ديال لي بون. دونك انا هاد الرولكس غادي نمشي عند واحد طرف اخر نقول له شوف اخويا، انا نعطيك هاد الرولكس هادي القيمه ديالها دابا ساويه 100,000 درهم، ولكن انا محتاج واحد 80,000 درهم كاش تعطيها لي دابا ونردها لك في واحد الوقت اللي قصير، غالبا تيكون نهار. دونك غادي نردها لك غدا ونردها لك مع واحد السعر ديال الفائده. هو هذاك الطرف الاخر تيكون عنده الكاش زايد، دونك تيشد من عندك داك الاصل كيحطو عنده كيعطيك الكاش. كيكون بيناتكم واحد العقد اللي كيلزم عليك باش تعاود تشري داك الاصل اللي عطيتيه باش كيرد هو الكاش ديالو. وفي هذه العمليه هذه مول الكاش كيربح نسبه ديال الفائده على داك الكاش، والمؤسسه او الطرف الاخر اللي كان محتاج الكاش راه دبر على الكاش وقضى الاغراض ديالو كيدور الرويضه. دونك هذا السوق هذا كيتسمى الريبو. العمليه الاولى كتسمى الريبو، هذاك السيد اللي كان تيقلب على الكاش، والعمليه الثانيه او الطرف الاخر كيتسمى ريفرس ريبو اللي كيكون عنده الكاش زايد كيعطيه مقابل واحد الاصول ضمانات. مزيان، هذا المارشي هذا راه كتحرك فيه يوميا ما بين 1 تريليون حتى ل 2 تريليون ديال الدولار. عاود نقولها لكم 1 تريليون حتى ل 2 تريليون ديال الدولار اللي كدور في هذا المارشي. تخيلوا الاهميه ديالو. الا وقف هذا المارشي راه غادي تجي واحد السكته قلبيه، غادي يتجمد كلشي وغادي يوقف كلشي. هذه العمليه هذه او هذا السوق هذا كيكون في الغالب ما بين المؤسسات والبنوك، يكونوا لي هيدج فاندز، الميتوال فاندز، لي بانك، لي بروكر، هما اللي كيكونوا في هذه العمليه هذه. ولكن بحال كيف ما كان وقع في 2019 الا رجعتوا الريبو ريت الشارت ديالو غادي تلقاو باللي نسبه الفائده بدات تطلع. شنو كان وقع في 2019؟ كان لي بانك بقاوش يثيقوا او لا بقاوش يسلفوا بعضياتهم، الكاش ولا قليل في السوق، النسبه ديال الفائده طلعات، النسبه ديال الفائده لواحد طلوع اللي بالنسبه لهذا المارشي هذا تيتسمى جنوني. دونك هنا في هذه الحاله هذه او ملي كيوقع بحال هذا الشيء كيدخل البنك الفيدرالي. يعني واحد الفكره خاطئه اللي كتكون عند الناس كيعتقدوا باللي البنك الفيدرالي هو اللي كيشرف على هذه العمليه. لا، البنك الفيدرالي كيدخل ملي كيكون واحد النقص ولا كيكون واحد المشكل، هو اللي كيدخل وكيخرج الكاش، كيطبع، راك عارفين عنده البوطونات، كيطبع تيخرج الكاش باش يعتق الموقف وتيدور العجله ديال الاقتصاد. مزيان، دونك لابارتي الاولى تيكون واحد الشخص اللي محتاج الكاش ولكن بواحد الطريقه اللي سريعه. لابارتي الثانيه واحد الشخص اللي عنده بزاف ديال الكاش خصو يحرك. دونك هذا الريبو وهذا ريفرس ريبو. دابا كنظن وقيله راه لصق لكم هذا المصطلح في الراس وعرفنا باللي الملاذ الاخير هو البنك الفيدرالي. مزيان، وعقلوا امتى كيدخل البنك الفيدرالي لانها نقطه مهمه. البنك الفيدرالي ما كيدخل الا اذا ولا واحد المشكل، ما بقاوش هاد المؤسسات وهاد البنوك يتعاملوا مع بعضياتهم اولا تيسلفوا بعضياتهم، او لا نسبه الفائده طلعت بواحد الشكل اللي خطير وجنوني، هنا كيدخل عاوتاني، او لا كان مثلا سيوله ناقصه بزاف في السوق، هنا كيكون التدخل ديال البنك الفيدرالي كيخرج الكاش، طبعا الكاش كيخرج الكاش كياخذ دوك السندات الحكوميه كضمان بطبيعه الحال. وفي بعض الاحيان ما كيعاودوش يخرجوا هاد السندات. المهم هذا موضوع اخر، خليونا حتى الحلقه ديال التي جي ان شاء الله اللي غادي ندوي فيها الجايه، ومن بعد غادي ندخلوا في حوايج اخرين ونربطوا ما بيناتهم كاملين باش توضح لكم الصوره وتوليو ناضين وتوليو احسن من 80 ولا 90% ديال الناس اللي كاينين في لي مارشي. دونك حنا علاش كنركزوا على ريفرس ريبو كنقولها وتنعاودها؟ لانه تيتعتبر هو الخزان ديال السيوله في النظام المالي. ملي كيطلع ريفرس ريبو هادشي كيعني باللي كاينه سيوله كثيره في السوق، ملي كينزل كيقرب للزيرو هنا ما كيبقاش سيوله في السوق اولا كتبدا تنشف وكيضطر البنك الفيدرالي يتدخل. داكشي علاش واخا بعض المرات كيكون البنك الفيدرالي كيسحب السيوله من السوق، كيمص السيوله من السوق، ولكن الاسواق ما كتريبش. علاش؟ لان السيوله كتخرج من ريفرس ريبو كتدخل الاسواق باش كتزيد تطلع وباش ما كتريبش الاسواق، راه كيمص وفي نفس الوقت كتدخل سيوله من بلاصه اخرى. دونك ملي كيوصل الزيرو هنا كيولي الخطر كبير والستريس كيولي كبير على الاقتصاد، اي ازمه تجي اولا اي برد يجي يريب الاسواق كامله. وهنا كيجي الدور ديال واحد اللعاب اخر واللي كيتعتبر حتى هو مهم بزاف اللي سميتو تي جي ا، الحساب البنكي ديال الحكومه الامريكيه عند البنك الفيدرالي. ما غاديش ندخلوا في الديتاي اليوم، في الفيديو الجاي ان شاء الله ندويو على تي جي ا ونشوفوا، حيت كنظن باللي ما غاديش تكون شي فيديو طويله. المهم من هنا الفيديو الجاي حل الله. التي جي ا هي كتعتبر من لي شارت اولا من الحوايج المهمه اللي خصك تشوفها اذا كنتي باغي تفهم الماكرو، لانه اذا فهمتي هادشي كامل ومنين تولي تجمع بيناتهم غادي تفهم علاش في الاغلب ديال الاحيان كتكون سيوله كتدخل للمارشي اولا
كتخرج منه بلا ما كيعيقوا الاغلبيه ديال الناس اللي كاينين في المارشي كيردوش البال. خليو هادشي ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى الفيديو الرابعه اولا الفيديو اللي مورا ديال تي جي اللي غادي نشرحوا فيها كلشي ونربطوا ما بين هاد ثلاثه هادو بقى وحده وندوزوا لحوايج اخرين اللي غادي تكون مهمه ان شاء الله اذا بقينا حيين واذا تيسرات الامور. حتى لهنا لا فيديو ديالي تكون سالات. نتمنى اذا وصلتي معايا حتى لهنا تخلي لي في التعليق لتحت كلمه ريبو REPO راه كتبها لكم في التعليق الاول. خليوها لي باش نعرف كيف ما قلت لكم ديما باش نبقى نحفظ الاسامي ديالكم لان كاينين بعض الناس اللي ما كيكملوش الفيديوهات وباقيين عاقلين على كلمات اللي داروا في فيديوهات قدام. اللي كنقولوا كتكوت خليو لي كتكوت ولا شي حاجه بحال هكذا باقي تيدخل تيكتب لك في كومونتير كتكوت مع العلم ان حنا بدلنا الكلمات. داكشي علاش كل مره كنقول لكم كتبوا حاجه بشكل اللي وصل معايا حتى لهنا يخلي لنا ريبو اولا خزان السيوله. الا بغيتو تكتبوا بالعربيه خزان السيوله في التعليق. حتى لهنا لا فيديو ديالي تكون سالات وما تنساوش لي لايك لان كنشوف بلي غير 10% ديال الناس كيشوفوا الفيديوهات هما اللي كيديروا لي لايك. ما تبقى ما كيبغيش يدير لايك ما فهمتش علاش كيجي يستافد فابور ومن الفوق حاقد عليك اولا ما باغيش يدير لك لايك. انا عارف بلي كاينين صناع محتوى بزاف كيتفرجوا فيا خصوص هادو اللي كاينين في لابورس ديال كازا. انا عارفهم بشحال هادي متبعيني وباقي متبعيني هادو كنتفهم باللي ما يديروش لايك ولكن نتوما اللي كتجي تستافدوا فابور وما كتخليوش لايك هذه ما كنفهموها الصراحه. الله يهدي ما خلق. حتى هنا لا فيديو ديالكم سالات. تهلاو لي في راسكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بيس.